خير. حنطلع لكم مثالي، حابة اليوم ندير لكم جولة في المطبخ تاعها يوم جمعة. هذا جرانتا تاع بطاطا، نعطيكم الطريقة. أنا درت بطاطا طيبتها في الماء كأني طيبت بطاطا بصل، طرف لحم كي طابو فرشت له المول شوية زبدة وحطيت هذيك البطاطا وفكت هذاك اللحم ودرت شرائح زيتون ولاصوص. هذه درت هذيك لاصوص تاع البطاطا بالعتاج، درت فيها حبة بهار، علبة ياغورت طبيعي، شوية جبن ولا أروع. وهذه حابة ندير لكم هذيك التدبيرة. هذا اللام تاع العشوة كي يتوسخ جيبي شوية ماء وجافيل وفيضيه فوق النار مدة دقيقة ولا من بعد تحكيه ولا أروع.